يا اخي تطبيق يعني بولت هذا تطبيق عظيم. طيب يا اخي تدري لو اطلب الان في نفس الدقيقه يجيك؟ طيب سرعه جراندرايزر ليش ما تعطيني ال طيب اسمع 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 ايش يقول هنا؟ يقول جمهور برنامج كاريزما. يا سلام. الرد اخر كلمه. يا سلام. جمهور برنامج كاريزما. كاريزما. بنعطيكم مساحات للتخمين. تخمين. في ختام برنامج كاريزما. كاريزما. جوال ايفون 16. 16. انا جوالي 14 ومكسور. لكن راح يعني بولت. اهل الكرم موجود بولت. يقول هذا السحب ادخل. يقول شروط. الحين احيانا تجيك واحد اسمع. احترقت الخبزة. يا مسلم الله يرحم والديك. رصيد هنا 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 انا حاطه هنا انا حاطه هنا يا مسلم انا اصبح احترق ترى شوف والله اصبح احترق قسما بالله عادي يقول الشروط بعض الحين يجيك واحد يقول صور صوره 4x6 وحطها لي بي دي اف وارسلها واتساب قروشه فاهم اي قروشه من جد اسمع ايش يقول يقول السحب بشكل عشوائي من الردود اسفل التغريده في البث المباشر حلو ومتابعه وريبوست للتغريد هذه قصيده كانها قصيده شوف الترتيب يا الله يبغى التبين تحس انه يعني تخيل تخيل بوست يقول لكم جوالين والله بوت بوت صلى كرمه انا بديت البرنامج انا اشهد جوالين جوالين جوال العون جوالي. وجوال سالم شوف ما خليتك يا خوي يقول لك اتحداهم وش هو طيب اللي يبغى يدخل معنا في السحب الان اللي بيدخل معنا في السحب اللي بيدخل معنا في السحب يدخل حساب بوت السعوديه يلقى التغريده يغرد تحتها ويسوي متابعه وريبوست للتغريده مضبوط كذا وبسحب بعد شوي وبتتفوز معي بايفون 16 ايفون 16 اللي العالم يشوفونك يقولوا كذا اوه انت ماشي زي كذا تكلم يقول واو مع ايفون 16 ايفون 16 دقائق من وقتك ربما تجعلك سعيد يا رب سعيد ارزقهم والله يستاهلون ويا رب ارزقنا من بولت جوالات 16 اخر سلام انت في جوالاتك انت ما شاء الله معك جوالين لا صل على النبي معك جوالين ما شاء الله واحد جوالي واحد جوال خوي يقول دخل الدوره أيوة. ويقول خله معك قاعد تشخص به عندكم انت معك جوالين مشكله ما تشخص به يعني كلها يعني شفت كلها واحد عطني الهدايا عطني الهدايا جسك في شوف الناس يحبوني جوالين أيوة. كلها ترى ما دفعت فيها لو يجي الثالث من بولت اوف يا قلبي. الله يا قلبي روق روق طيب روق الله يرحم والديك عشان ما يا اخي هذه لي صح انت شو تبي تسوي تبي تسوي حلا ايه كيف تسوي به اصبر حسبر بس هنا ابي عادي امسح بشماغك والله لا امسحك في مويه والله قسما بالله خلاص انا قلت عادي لا ايش تقلبها يا ما قلبت غبي ما قلبتها عون